Yes! Yes! السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثالثة للحلقة الثالثة في لعبة Control. فخلونا ندخل في اللعبة وما نطول عليكم. Okay، طبعا وصلنا هنا. للأشخاص اللي ما شافوا الحلقات اللي طافن الأول والثاني، رجاء ندخل فوق، اضغط على النقطة هذه عشان نشوف. خلينا نكمل. Okay، هذه وش تريد؟ Original of هاي. Where did the hiss come from? I'm not sure. You said the hiss was here when you entered. Did you see anything like that outside before you came in? No. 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 No, just inside. Yes, just inside. The source is internal then. See, the oldest house is a sprawling complex with openings to other places as well. I don't even know where to start looking. But in the context, it's good news. The lockdown holds. The hiss escaping the building would be the end. Pretty shitty world out there if you ask me, but I wouldn't want the hiss to destroy it. With you on that, Emily. Emily. Original of the house, the old house, the director. This trench guy. I keep hearing him in my head. Is he a ghost? Haunting me? I doubt we're talking about a ghost in the traditional sense, but an echo maybe. See, if he was killed by the service weapon, your gun, maybe it's his final thoughts recorded by the bullet in his brain, like a deep space probe sending back data. But that's just a hypothesis on my part. I need the gun to research it. But you better hold on to that given the circumstances. I think I will. Yeah. طبعا هنا أخذ وعطى، سؤال وجواب. So HRA stop you from becoming Hiss? It seems that way. I mean, I hadn't even heard of an HRA until a few weeks ago when Dr. Darling started handing them out. Really? Well, I began analyzing mine as soon as I got it. I mean, each one seems to emit a powerful short-range frequency way beyond anything I've ever seen. لا تكذبي. Doesn't the timing seem suspicious? Suspicious? I thought that too. Yeah. Dr. Darling usually likes to unveil his latest breakthrough in big presentations. نزل أقولش. With these, he just passed them out. Yeah, his behavior makes me wonder what exactly he knew. Can you tell me what an object of power is exactly? This is all, well, new to me. Don't worry, I love going over the basics. So objects of power are mundane objects that house paranatural energies and have developed a link to the astral plane and can thus be controlled, which is what differentiates them from altered items, which are still housings of paranatural forces, but are more volatile and cannot be bound in the parutilitarian sense. Got it? Yeah, Did got she it. memorize this? Got it. Got it. Got it. Thanks. Thanks. خلاص, thank you. Exit. Thanks, Emily. Thanks. I'm sure I'll have more questions soon. I really... Just let me know. Not nice to meet you. Okay. Let's go. Enter to the creations. When the creations? Director office. Central. Enter the organization tip to find the hotline. Okay. وين هذا الهوتلاين؟ وين الهوتلاين يا سادة؟ هذا الباب مسكر وليد. Where is the hotline? هذا مسكر. اوكي. اوكي لحظة شوي. كل شيء بالخريطة شباب. ركض بدون سبب ما نريد. أيوة. هو ده. There it is again. Okay. A welcome message. أوكي. طلع هنا الكركريشنز. إيش هذا المكان العجيب؟ إيه، في واحد هنا. لا لا لا. لا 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 لا. باغي تسوي كركريشنز، باغي تسوي كركريشنز. اوكي عصبية هذه. هذا وش؟ لا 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 هدني. It's overpowering here. Yeah. You don't want me anywhere near it. Yeah, I don't want you. لا حول ولا قوة. شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ ولك ولك عم بقلبك. تعال تعال. Next. Next please. One shot. One shot half kill. ايوه اجلد اجلد يا ولد. اوف وش صار؟ وش صار؟ صار ما عندي health. Oh my god. Oh my god. I need a health. Dead letters. Yes, please. Yes, please. Unknown caller. هذا المهم يا سادة. Yes. هذا اكو خريطة. شوفوا هني. هذا unknown caller. Emily. Febrile controller. Yes, please. ايوه شيلي فوق كامل. هذا طاولة يجي فوق كذا. انت يجي. وامك يا الحص انت. ايوه شيل عليه. رزقني ده. لا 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 لا. Okay. I need a health, man. I need a health. Oh, man. Damn it. إنني في الحضيض. لقد انبزكت. شغل مال 2 على 1 ما حلو. إنني قادم. إنني قادم. Where is the room? Show me the room. أنا خلاص عصبت. There it is again. أنا عصبت الحين. ما تريد تشوفوني وأنا معصب. ما تريد تشوفوني وأنا معصب. تعال. وين؟ وين الحيوان اللي قتلني؟ وين الحيوان اللي قتلني؟ جايلك. فينك؟ اطلع لي يلا. لا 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 لا، هذا يباله تكفيخ هذا. ايوه يباله تكفيخ. لحظة، 1 by 1 من yes 1 by 1. شغل تكبس. 1 by 1 من. Yes yes me shooting. وينك؟ لحظة، لا ريوت، لا يا معفن. هو الشيل. ايوه لحظة لحظة لحظة. Where are you? Where are you man? Where? Yes please. وين؟ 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 شيل شيل. اللي بعده اللي بعده. ايوه شنو هذا؟ Okay. Okay شوفوا كيف يرجع، كله حاجة يرجع زي الأول. Wow. Yes. Navigate through the configuration department. حلو. الحين فهمت. ما في أي box هنا حالي؟ في شيء؟ Okay. Hello. Anyone here? ايوه. شنو هذا؟ Okay. Dear Samurai, the only person you should fail yourself. ايش تريد؟ هذا يقول لك deal letter approval. Okay. At least حصلنا بعض من الاغراض. في اصوات غريبة، في اصوات شعوذة. Okay. Anyone here? Communications. We're on the right track. Communications. Yeah. Okay, نحن حصلنا على ال Okay. شنو هذا؟ Health recovery. Okay. And this energy. Health recovery. Wow. This make headshot. Make bullet in the head. Yes. هذا وش؟ عزل صوت؟ To mail room. Where is the mail room? أوب أوب أوب. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا. إيه ده؟ إيه ده؟ في إيه؟ An object of power. ها؟ Looks like the hiss have latched onto it. We need to cleanse it. وش هذا؟ Okay. لا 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 لا. وش هذا؟ وش هذا؟ ممكن تكبس. Okay. بس وش هذا؟ شنو هذا؟ Objective. Okay. حلو. Okay. Okay. ممكن تعدل يعني. تعدل عشان تحسن مستواك. هدي هدي. ايوه هدي كبس. لحظة شوي. وش هذا؟ Interlock تضاربه؟ Okay. الموضوع سريع. لا. افتح الباب. Okay لحظة لحظة. لحظة لحظة. هدي هدي هدي. هدي. هذا ما يمزح. كيف اوصل له؟ Interlock. هدي interlock. Okay. نروح له من فوق. كبس كبس. كبس لا يصيبنا ال interlock. انا اريد اروح من هنا، كيف اروح من هنا؟ Come on man. Yes من هنا. Yes. Yes yes. وقعت. لا. لا لا لا، هيك مو زين يلا. لا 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 لا، هيك مو زين. وش هذا؟ Yes yes، control control. حاولي حاولي. The flop disk. It's harder to hear you when I'm here. It's like the channel's been changed. The board's in charge here. Their pyramids in the bureau seal. Are they really the ones pulling the strings? I'm not their director. I'm no one's director. Hold highlight object launch. واو، وش هذا القوة يا سادة؟ أها، الله عليك. يعني hold هيجي على أي شيء مثلا. واو، القوة الخارقة. ما يطلع لي حد كذا. Okay، يعني الحين صار عندها قوة أنها هي ممكن تكسر، ممكن هي تشيل. أيوة تشيل هيجي وبعدين الطخ. أيوة شوف، شوفوا، تشيل هذا وتحطه هنا. أي شوفوا، شيلوا هذا وتطخون. نضرب منو؟ ايوه حلو، الله عليك. نجرب. الله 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 الله، ايه ده ايه ده ايه ده؟ لحظة لحظة يا حبيبي، لحظة يا حبيبي، استنى عليك. شيل دوك، زيدني. لحظة، انت ما باغي تموت يعني، ما باغي تموت انت. الله عليك الله عليك. شوفوا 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 القوة الخارقة. الله عليك. هذا وين اوديه؟ وين اوديه هذا؟ اوديه هيجي. لعبة ممتازة يا شباب، والله اللعبة ممتازة. There you are. Process You were gone. Cut off. I got it. Just like you wanted, right? This will help me fight the hiss. Okay. الحين هذا وش؟ من هذا اللي فوق؟ من هذا اللي فوق؟ لحظة لحظة لحظة. لحظة، وينك؟ هذا ما ينفع غيره، اروح لهم تحت. لحظة لحظة يا حبيبي، والله نعمنا ورك بذا بهذا، ترى قسم. لحظة لحظة. ليش ما تموت؟ ايوه ايوه تعال. الله عليك. لحظة لحظة لحظة. No man. ايوه وينك؟ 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 لحظة، اعطوني بوكس، اعطوني بوكس. الله عليك، خلصت عليهم. كنت شديد. لحظة، وش صار؟ وينه؟ وين هذا؟ وينك؟ لا لا، حول ولا قوة. ايش تبغى مني؟ ايش تبغى؟ ايوه. Emily said that the hotline can be reached through the mailroom. Okay. شوفوا كيف. ايوه، حان الوقت لاسترجاع الامور. طيب، كل شيء رجع تمام. حلوين حلوين. وش حاصل في هذا الرجال؟ This must open the door. Okay، قضيت شيء يفتح لي الباب. وش هو هذا؟ Okay، ID. Okay، floppy disk. Alright، هذا شنو؟ Okay، ظهرنا في شخصية. نحن فين؟ ايش هذا اللي جالس اجله؟ اتوقع بطاقات. انفلوب، ماذا يحتوي؟ Okay، وش هذا الدخان؟ في موسيقى. الله عليك، نفس أغاني من مسلسل لكاسا. اي وش صار؟ وش صار؟ ليش انا قاعد اتدمج؟ ليش جالس اتدمج؟ لا لا لا، روح روح، ما يصير ما يصير ما يصير، انا ما عندي health. لا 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 لا، ما عندي health انا. هذا وين طلع علي؟ شباب ما في health هنا؟ كيف بحصل health؟ وين الحيوان هذا؟ Okay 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 okay. تعالوا. بالطاولة أنا أتعامل بالطاولة. بالطاولة أتعامل والله. دوك. Shit. Oh my god. Oh my god. I don't have health. لا لحظة لحظة. زين توكذك؟ شيل. لا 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 لا. الشردة. وينك؟ لحظة شوي، ما عندي هيلث. لا لا جاي لي جاي لي. ايه ده؟ والله ليه كده؟ No commento. اللعبة بدت تصعب يا شباب. اللعبة ما سهلة. أنا كذا زعلت. أنا كذا زعلت والله. إذا زعلت مش زعلك وحش. Okay. اللي حلو في هذه اللعبة إنه الأشياء اللي سويتها قبل ما يحتاج إنك أنت تسويها مرة ثانية. فهمت كيف؟ هذا اللي حلو في هذه اللعبة. الأشياء اللي سويتها قبل ما راح تسويها مرتين. في حد بيتصفع هنا؟ حد بيتصفع؟ Yeah. This is what exactly I thought. There is no man here. There is no man and there is no جدران. تعال. قسم بالله تعال. لا لا. وين؟ بحصى والله. ادبك انا. شيل شيل كرسي. شيل كرسي يا معفن. Okay. حلو. Okay. لا لا لا، المفروض تصوب سيره، المفروض تصوب سيره. شيل عليه. اطلع منك انا. راوين. راويني. لا هذا خطر، هذا خطر هذا. وينك؟ وينك؟ لا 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 لا، ما تجي قريبي. لا أدبك أنا. شوفوا شباب، هذا اللي عليه أحمر ما تكونوا قريب منه لأنه واجد قوي. إذا مسك ممكن إنك أنت تموت. بس هذيلا الضعاف العاديين عادي، هذيلا هذا نفس الشيء قوي. هذا يحتاج له كرسي، كرسي المعفن ده. Okay اتوقع اني تغلبت عليهم. Yes yes, this is me, don't play with me nigga. اطلع منك انا، اكسر. Okay نظفت المكان. Health مالي okay. Okay clean, everything clean. في شيء استفيد من هذا المكان؟ Okay هذا اللي استفيد منه. Wow. Alright. هذا كان كل شيء. هلا بدي اروح لاستجمام. هذا المكان ما فهمت وش سالفته. وش سالفته هذا المكان؟ اوكي خلينا نشوف الخريطة. الخريطة وش تقول؟ ما اعرف وش المطلوب مني بالضبط. اوكي خلينا نجرب في غرفة. هذا لوك ممكن يكون هنا. وين؟ Main room. Okay الحين ارجع لنفس المكان. لا حول ولا قوة. من ذا؟ من ذا السعلوك؟ Fly now. Great. من ذا السعاليك؟ وش سوى بذا؟ خلاص ميت انا. انا ميت يا سادة. وين ذا المعفن؟ فوقي. أنا ميت. وينك؟ لا لحظة لحظة، وش تريد؟ وش تريد؟ لا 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 لا. Okay في health تحت. لا. Come on, man. 2000 years later. Alright, this is the room, nigga. This is the معفن. They can fly now. بس شكلك باغي تلعب hardcore، باغي تلعب انت. بدأ. لا لا هذا ما ينفع. نروح فوق. Yeah, nigga. Can you kill me? Come try. لا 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 تعصب، لا تعصب، لا تعصب. ول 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 ول. نوبة هو يورى. Okay، يعني ورى بورى. شوف، مسك الحصى، مسك الحصى. فهمتك. تعال، عندك مسدس انت؟ انت ما وصل لك تكنولوجيا مال المسدس يا اخي. ما يموت. لا لا لا. شوف شوف شوف. تو فهمت عليك. موت يا معفن. انت شكلك ما لايف انك حصى من زمان. ما لايف انك حصى يوم كنت صغير. Okay، تو فهمتك. شوف. ويو. يوم يكون ما عندك شيء عفنك انا. عفنك، سوف عفنك. تعال. تمسك لي حق. لا لا لا، مش حصى، مش حصى. لا لا. لحظة لحظة. انت عقيت لي خلاص، دورك خلص. لا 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 لا، لا الحصى، لا الحصى، لا الحصى. لحظة لحظة، اريد اهرب، اريد اهرب. تعال. وين؟ وينك؟ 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 Yes yes yes. طير معفن. I am the champion. Feeling he'll be back. I am the champion, man. جيب الحياة. So focused. The hotline should be past the mail. كان بطل خارق. طيب شباب، بعد انتصار القوي هذا سوف انهي حلقتي لليوم. اتمنى ان عجبك الفيديو، اضغط like اذا عجبك الفيديو، واضغط like اذا ما عجبك الفيديو، واشترك اذا كنت انت ما مشترك، على امل ان نلقاك في حلقة القادمة ان شاء الله. سلام.